Voilà. زيدي لي مساميتها حموديه. بدك زيدي لي مساميتها هذيك. باخير. لاباس. هذه على بالك شنو يا حمودي هذه؟ هذه اللوز هذاك اللي خلاص ذاك النهار في دقيقة هذاك. قول لهم الخطرة هذه رانا جبنا لكم الله يبارك بسم الله ما شاء الله. Quantité. سلكي منها. ام كل واحد وين راه ولاتي في بلاصة. ها قلت سلكي من هي. مدي بدك البرغلي. ها؟ بدي البرغلي باه اسمع. بهذوك هاك هبط فرغ لي هبط كرتون في الارض. هبطوا في الارض ولا ديروا في voilà. روح بابا روح. بسم الله يا ربي. فيك كسره مطلوعه تاعنا. والله غير لاباس الحمد لله. هاك كسره تاعهم منا. هاك اش منها. بعيد الشر عليكم اخويا. بعيد الشر عليكم ونقتل لكم اول بربي ان شاء الله. الله يقوي الخير ان شاء الله يا ربي. الله يقوي الخير. بسم الله يا ربي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله ما شاء الله. خاوتنا les commentaires وال partage بارك الله فيكم. يلا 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 يا كمال يلا. حمودي سومه جديدة هذه. اخويا او 20000 هذوك برك عمي. هذاك فاتح شوف نقص لنا 5 كراطه من هذه. 5 نحي 5 ديرهم مني بيني مني وخليهم. 5 نحي لي 5 حطهم من ثم وخليهم. منها هاو يتمسخر بيك برك. يا والله على يتمسخر بيك برك هذا مكان. خاوتنا les commentaires بارك الله فيكم. Les commentaires وشوفوا لنا ال live راه حابس بارك الله فيكم. الله يبارك مدام. روعه هذا. هذا فرات كرتونة فاتح. فرات كرتونة مدام 15000. وكاين plat هذا الكبير ب 20000 الكبير هذا خلاص. هذا بحجم كبير خالتي. ال quantité رانا عاودنا وفرنا لكم quantité خاوتنا كيما تاع الخطرة اللي فاتت. بان الناس اكل تدي الناس اكل تلحق والناس اكل تدعي لنا ان شاء الله يا ربي. هذا 15000 لميمه الغاسي هذا. هذا 15 وهذا ب 11000 هذا 11000 6 ب 65 وهذا ب 15 وهذا ب 20000 الكبير. 15000 96 يخرج لكم هذاك 20000 الحبة هذاك. الله يبارك بسم الله. قال لك ال live راه في 90 قليله يا خاوتنا. Les commentaires ربعه من هذا. هاكي خالتي روحي سلكي مني على روح. ها روحي ازد تاعنا روح مني يعطيك sachet يعطيك sachet. زيدني مني هذا. احمد شوفي خالتي قد نزيدك من هذا قد زوج. هيا هاك قولي له 82000 روح. هي 82000 كلش مني. روحي مال العزيزة روح. بسم الله خاوتنا شوفوا لنا ال live راه حابس بارك الله فيكم. هنا توالي راهو في 80 في 70 طول. هنا توالي راهو في 70. Les commentaires راه ما كانش خاوتنا. Les commentaires راه ما كانش. حمودي هذا الشوب تاع الفكرون تاع 6 ب 40000 هذا. روح فرغ لنا مني فرغ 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 خلاص حمودي فرغ. فافتح كرتون عندك تسيح لك بك حمودي شوف. Voilà روح. هذاك على بالك شنو فاتح ولا ماكش على بالك شنو هذاك؟ روح دوك نشوفوا واش كاين. قلت لك ال live راه حابس. قلت لك ال live 30 30 بكا مدام. قلت لك ال live راه حابس. ما تخلعونيش عايشكم ما تخلعونيش. 35 بكا ما 35 هذاك جبناها البارح الله يبارك خلاص في دقيقة. الله يبارك جبنا لكم اليوم quantité بسم الله ما شاء الله. علاه العجوزة قالت لك جيب لي كيلو بنان وطلعوا عليا قلت لها خسارة فيك عيب عليك زيارة لما تسوى الدنيا ما فيها. عبدو تي دي والله يا خويا مانيش بالك تهضر على تاع قبيلة وحنا هذيك هي ليل الله محمد رسول الله. اصبر تشوف. 55 نميمة. خاوتنا شوفوا لنا ال live راه حابس بارك الله فيكم. راهم في 3 باك ما تفشلنيش. راهم في 98 ما تفشلونيش ما تفشلونيش. بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. الله يبارك خاوتنا عاودنا وفرناكم l'affaire تاع الخطرة اللي فاتت. دوك نعطيك اعطيلو منا تاع la caisse ديالنا دوك الريكو اعطيلو تشوف منا تشوف. بسم الله يا ربي العزيز. شوفوا شوفوا الله يبارك خاوتنا واش عاودنا وفرناكم. شوفوا الله يبارك بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. يهبل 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 خاوتنا. Coupe-glace خاوتي، بسم الله ما شاء الله. هذا جبناه الخطرة اللي فاتت خاوتنا وخلص لنا في دقيقة منين فرغناه خلاص. رانا عاودنا وفرنا لكم خاوتي la quantité، بسم الله ما شاء الله، quantité كبيره. السعر تاعو 6 ب 55000. Coupe-glace خاوتنا 6 ب 55000. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. روعه روعه روعه. السعر تاعو خاوتنا باطل بلاش. او الشجرة ذيك اللي قاعد تبكى مطار خلاص قسموها صاير. مساكين الربعه هذوك. ربعه مسلكينه فتحه. تعرفنا هذا شحال؟ عاود اقلب لي حمودي تشوف هذه طريقه بك هكذا خالتي 55 بك هما coupe-glace. السوق 200000 اصبر. يا ربي يعاونهم، الله يسهل. انا نبيعها ب 80 وهي تبيعها ب 300، ربي يعاونها، ربي يرزق الجميع ان شاء الله. 38 هما طاجين. 55. 55 خويا. خاوتنا بسم الله نبداو على بركة الله. عاودنا وفرنا لكم خاوتي الفنجان هذا اللي جبناه البارح وخلصنا تاع 35000 خاوتي، هذا اللي رانا دايرين له ال promotion 6 ب 35000، راهو كاين متوفر خاوتي. رانا عاودنا وفرنا لكم quantité هكذا. زدنا عاودنا وفرنا لكم خاوتي اللي جبناها البارح وخلاص تاع 6 ب 30000، هذه طبسي تاع مكسرات هذا 6 ب 30، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا المحل في العلمه والتوصيل ما عندناش خاوتي. المحل راهو في مدينة العلمه كيما l'ANEM وتدوروا على اليمنى. المحل راهو في مدينة العلمه كيما l'ANEM تاع العلمه وتدوروا على اليمنى خاوتي. الشوب تاع 6 ب 40000، هذا الفكرون خاوتي هذا اللي رانا ندير له ثاني الدي دي 6 ب 40000 فقط، زوج ب 15 اللي تدي 3 ب 20. هذو اللي 6 ب 40 الميمه، هذو 3 ب 20 6 ب 40، وهذا 6 ب 30 خاوتنا. السوطاس هذا رانا عاودنا وفرناه ال quantité خاوتي، راهي كاينه la quantité. السوطاس هذا ولا الطبسي هذا تاع 6 ب 30 ثاني هكذا، 6 ب 30 6 ب 30، هذا 6 ب 40000 وهذا 6 ب 35. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذا فنجان خاوتي روعه، بسم الله ما شاء الله، هايل بزاف. التوصيل راه ما عندناش، اللي راهم يسقسيو على التوصيل راه ما عندناش خاوتنا. ال coupe-glace خاوتنا هذه تاع 6 ب 55 راهي متوفرة خاوتي ب la quantité، بسم الله ما شاء الله. وعاودنا ثاني جبنا لكم خاوتنا هذا ال verre ballon هذا 6 ب 55 ثاني خاوتي. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذا ثاني خاوتي راهو روعه. الخويله واش خالي مزبان نعيطوك ونسلموا عليك ما حبيتش تجي له يعني لا خاوتنا. هذا 6 ب 55 فقط، هذا ثاني خاوتي راه متوفر ب la quantité. هذا جبناه الخطرة اللي فاتت وخلصنا، رانا عاودنا وفرنا، بسم الله ما شاء الله. التوصيل راه ما كانش، اللي راه يتسقسي على التوصيل سكيكدا، التوصيل راه ما عندنا حتى بلاصة خاوتنا، بارك الله فيكم. خاوتي من اي حاجة la quantité راهي كاينه، من اي حاجة رانا قاعدين نعتو فيها la quantité راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله. شوفوا لنا ال live راه يدور برك، هذا ما كان. شوفوا لنا ال live راه يدور. خالي دخلنا تشوف دقيقة الصفحة العالمية من هنا، ادخل شوف، ادخل ترى شوف ثم واش كاين واش ما كانش. زيد ابو زيد، فرغت لنا الاخر من ثم صاير. خاوتنا هذه تاع 80,000 راهي خلاص، الشجرة هذه راهي خلاص لنا خاوتنا. الشجرة تاع 80,000 خاوتي هذه اللي رانا دايرين ثاني ال promotion راهي خلاص، راهي حتى العشية ان شاء الله وقايت 3 4 راهي تكون هكذا العشية، وقايت 3 4 تاع العشية راهي تعاود تكون خاوتي. الطبسي خاوتنا هذا ال plat تاع 20,000، ال quantité راهي كاينه خاوتي. هذا شوفوا الله يبارك فيه، بسم الله ما شاء الله. هذا plat كبير خاوتنا تاع كاطو تاع بيتزا، ديروا فيه شحال حبيتو، راهو حجم كبير خاوتنا. هذا السعر تاعو غير 20,000. والكروس تاعو خاوتي هذا الكروس تاعو غاسي حجم كبير ثانية، السعر تاعو 15,000. وال plat تاعو خاوتنا هذا 11,000. هذا راكم تعرفوا رانا نجيبو منه الله يبارك ب la quantité ويخلص ما يبقاش هكذا. طبسي شفاف الكبير، طاجين كاين ولا لا؟ كاين اختي العزيزة كاين. قلنا لكم هذا 55، coupe-glace 55، هذه 6 ب 40,000. السوطاس هذا خاوتنا 6 ب 30,000، والطبسي هذا 6 ب 30. زيد نعطي تشوف خالي، نعطي اعطيني تشوف ترى من ثم تاع اليوم جديدة 268. خاوتنا طاجين كسره ومطلوع ثانية خاوتنا راه متوفر تاع الشركة خاوتي، بسم الله ما شاء الله. كيف 55 55. هذا كلشي بقى خويا الباص. السلام عليكم خالتي، لاباس خالتي بخير؟ 55 خير على بالكبير بالصغير، 55 على بعضها. زيد واش مازال فتح الكاس من ثم فرغتوا لنا كاس تاع ام وليد ولا ما فرغتوش؟ 40,000 ها هنا الله يبارك. سامحني تشوف، سامحني تشوف دقيقة خالي، سامحني. ها هو الاميمه ها هنا الله يبارك. خاوتنا الكاس تاع ام وليد ثاني خاوتي راه متوفر الله يبارك. هذا خاوتنا الكاس تاعو كيما نقولوا الزجاج تاعو راه خاوتنا راه في المليح خلاص. طرتك شوف فتح من ثم شوف هي. Voilà زيد هذيك من الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. نعمه العزيز والله يا خويا العزيز، ها. دوك ندير لكم التصويت. ها خاوتنا، شوفوا لنا ترى وين المليح، هذا ولا هذا؟ بارك الله فيكم، الموديل هذا ولا الموديل هذا؟ روح اقرا منا به ودير. ها هكذا سهلة مهله، ما نخير لك ما والو. ها هما دوك يخيروك خاوتنا. شوفوا لنا ترى، قال لكم خيروا لي بين هذا وهذا، وين اللي مليح؟ شوفوا لنا لي من هي. انت خيرت لي من هي، انت خيرت لي من هي. اصبروا نزيدوا نشوفوا هما ترى راهم يتفرجوا فينا في 300. الله يبارك، دوك هما يدبروا يصنعوا. يلا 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 يلا، صباح الخير من الجلفه، صباح النور من ثابت بوزيد، من ثابت بوزيد. ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يعينكم. قلت لك الاحمر هذا تسمى هذا، قلت لك هذا، قلت لك الابيض هذا. يا اخي الشعب الجزائري ما يتفاهمش. اصغر شوف، روح اروح شوف، روح. الاحمر، الابيض، اصغر شوف. هيا ترى هيا، الورد الاحمر هاي هذه. قلت لك الاحمر في زوج مليح. قلت لك الورد الاحمر، ها الاحمر، ها الاحمر، الاحمر، الاحمر. النوار في الدوار اللي في الورد الابيض خير. قلت لك الابيض خير هذه، قلت لك الابيض خير. تدي الابيض؟ اصبر نزيد نشوف الورد الاحمر. يلا يلا يلا، الورد الابيض ها. قلت لك الابيض، الابيض ها. اما كل قالوا لك الابيض، ياك تعرف تخير. هاك دير في الكارطونه تاعها 55 بكما. هذه هي اللي تبقى، جبت منها صباح quantité. الله يبارك، هذا واش بقى منها العزيز. ها وصل لكم منها فتح، اسلك عليه منها فتح. خوتنا، الكمية تاع الورد خوتنا واش تبقى؟ راهو العشية ان شاء الله يكون به بالشجرة خوتي. الشجرة راهي خلاص خوتنا، الشجرة راهي راحت مشات. واش من ولاية راحت الشجرة هذيك؟ واش من ولاية؟ 55 ولا غنخدموا به صرف برك. هذا ما كان. ربي يحفظك العزيز، تعيش لي بابا، ربي يحفظك. خاوتنا العزاز، بسم الله ما شاء الله، 55 نوار في الدوار والبليري في المرج واللي ما دا يتفرج. هذا هو النوار في الدوار والبليري في المرج واللي ما دا يتفرج. فرغت لنا ثم تاع les tartelettes والامورات. راني جاي راني جاي راني جاي راني جاي. هذوك نعطيك فيك بركة العزيز. مرحبا بكم خاوتي، مرحبا بكم. خاوتنا هذه ثانية رانا جبناها البارح خوتنا، راهي كاينه متوفرة. هذه خاوتنا راهي ب 20، ثانية راهي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هذه راهي solde خوتنا، السومه ما تلقاوهاش اطلاقا. هاك دي الكرتونه تاعها لميمه، على بالي تاعك الشجرة ثاني تاعك شجر. هاتي لي الكرتونه هذيك باك، شوف هات هذه هكذا ما يتكسرلكش لميمه، ديريها لهنا هكذا وخليها خلاص. خلي حوايجك ثم قدي عسيهم مدام، وقدي عسيهم. خاوتنا الحوايج تاع 10,000 خاوتنا كيما تعرفوهم رانا كل يوم نجيبو منهم، راهي كاينه quantité كبيرة بسم الله ما شاء الله. الله يبارك. عاصمة راني جايك عاصمة، وجميلة راهي حاضره. هاي جميلة، جميلة منين جاتنا؟ منين حقا؟ منين؟ من الحراش. باب جراح، باب جراح، انا نقولها الحراش. هذه راهي يقولوا لها جميلة من باب جراح، راهي من 3 شهور، 3 شهور تزورنا خطره هكذا. اليوم نديروا لها الكريكري باش تعود كل سمانه تجينا، كل سمانه. اشفع عليها عبد العالي. هذه جميلة، ها جميلة بسم الله ما شاء الله عليها. كثروا لها القلوبه هذه الجميلة هذه راهي بسم الله ما شاء الله. راهي كي نشوفها نفرح، كي نشوفها نفرح مع عند ربي، والله مع عند ربي. ها زيدي ديري لهم bye bye. صحيتي يا طرفك الصفية خالتي العزيزة. واش هني الورد 55 بكم العزيزة 55. هذو منا تاع من حوايج منا، هذو تاع من نجيب. تاعهم حطهم هنا وخليهم. سامحني تشوف ستير. معليش معليش معليش. خاوتنا الميزان راه متوفر بسم الله ما شاء الله، السعر تاعو 48000. ال coupe-glace هذه، هذا واش بقى لنا منها خاوتنا، هذه حجم كبير شوية، السعر تاعها 55 تاع. سامحيني امي، راني شفتهم. يعني منين تروحي؟ منا ولا منا؟ تروحي منا ولا تروحي منا؟ ما نعرف. ما نعرف، راني شفتهم. ايه اش فين عليها حمودي هذيك ال couper live ونجي لها 65. الله يبارك، ربي يقويهم عليك خالتي، نضحك مع الامي. 65 في 6 خاوتنا، ال quantité راهي كاينه. فنجان غرفيه خاوتنا هذه 6 غرافه، 6 فناجل 90,000. عندنا هذا الموديل رانا كل يوم نجيبو بسم الله ما شاء الله، 5 110,000 6 6. عندنا الكاس خاوتنا هذا 35 بسم الله ما شاء الله، 35 الامي. هذا عاودي لي شنو؟ الناس كيفاش. ايه ربي يعيشك. ال blender خاوتنا هذا الشيء اللي تبقى لنا غدا ان شاء الله راهو كاين ب quantité باذن الله. نجيوكم لهنا حموديه او الفازة وخلاص من ارواح. فرغنا ال vase، ارواح وليدي ارواح. ال vase تاع 20,000، فرغنا كارطونه حمودي خويا. خاوتنا ال vase راهو كاينه la quantité بسم الله ما شاء الله. ها هاي ال quantité كاينه بسم الله ما شاء الله هنا في stock، الله يبارك راه ما يخلصش هكذا. ال quantité راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. منين جيب تلقاو القصعه خاوتنا ثاني راهي متوفرة 150 110 80 60 الف. l'aquarium تاع 60، هذا واش بقى لنا. عندنا هذه خاوتنا الطاحونه الله يبارك بسم الله ما شاء الله 25 والصغيرة تاعها 15 الف. ال verre ballon خاوتنا هذا تاع la Belgique، verre ballon تاع بلجيكا هذا 20,000 و6 ب 110,000. هذا راهو incassable كيما نقولوا تاع la Belgique، اوروبا، ماشي تاع. فرغ فرغ يا حمودي، عمر الحالة من ثم الله يبارك. لمي ماهوش تاع المقروط. مزال اختي ولا مزال حتى نفرزوها اختي ونحسبوها ونديروا لها البلاصة بنطرحوها. اي مروحة السمانه الجاية اختي العزيزة، بتكوني العلم السمانه الجاية باذن الله بنطرحوها. اي كاينه quantité والله quantité كبيرة الله يبارك، وكل السومه تاعها كاينه بالك بالعقليه كيف. البرمة خاوتنا اللي جبناها ثاني والبارح راهي خلاص هذا وشقه رانا نوفروها غدوه ان شاء الله. طاوه تاع 115 كاينه. المقله خاوتنا اللي رانا ندير ال solde تاع 60 65 75 85 125 الرحايه خالتي هذه 125. سامحيني كلش lâché ال madame تريسيتي، مدام تريسيتي كامل. خلاص البيضة هذيك الله خلاص والله ما تسعى. voilà خاوتنا مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوك شوية زيد تلعب سلعه واحدة اخرى، كاينه السلعة جاينا دوك شوية واحد نصيف ساعة. عندنا la série خاوتنا تاع الطبسي خاوتنا دوك تجي، عندنا série باهيه تاع الطبسي دوك تلحقنا خاوتي.